مشان هيك جوزوها، لانه كانت فاضحه اهلها قدام الجيران. اسم الله. لا عمو غلطانة، ترى اهلك مبسوطين مو لانك تجوزتي، مبسوطين لانهم خلصوا منك. بس لا عن جد قد ما كانت فاضحه اهلها ما البحر، ما بتعرف انه هي دلفين البحر، الحوت الازرق تبع البحر. بعدين شو عمل بحياته هذا ابو الزمير لحتى تطلع له هي؟ حشات الذكر اعتزل الزواج واعتزل الغناء واعتزل التزمير كمان. احا لا احا معلش، يعني هي مع تالت عدة بتخلي الزلمة هو اللي يحبل قولا واحدا. لعما كأنه قويانين العرايس هاليومين. ها لا خير ان شاء الله خير. هذا الزلمة بكره اذا ما كب زبالة وجلد جليات بتخليه ينزل 10 ضغط. مش فاهم ليش هيك صارين الاعراس. زمان كانت تجي العروس معززه مكرمة على الحصان. ايه اختي بارك الله فيكي، كملي بالله هيك، اعطينا كم تمرين معده بطريقك لانه خربان الامور على الاخر فرد مرة. بالفيديو اليوم عملت تجميعة ما شفتوها من قبل بالتيك توك ولا شفتوها بأي مكان تاني. واللي عم يسألني وين غايب، ترى أنا عملت قناة جديدة عم نزل عليها فيديوهات بس football بطريقة كتير احترافية. رابط التعليق الأول أو هي، روحوا شوفوها رح تحبوا الفيديوهات فيها. وخلونا نكمل. يا سمرة. نعم. شو فهمتي من الحياة؟ الاثنين ما إلهم أمان، الفرامل والنسوان. تبولي الفرامل والنسوان. حاشات الذكر هي لازم تاكل شغلتين بالحياة وبس، البطاطا وفردة شحاطة. بعدين مش فاهم ليش كل التيك توك هيك فاردين على الفواكه وعلى الخضرة بآخرة الفيديو تبعهم، على اساس مش هيطلع شيء معبر. تفضلوا. لا أحد يناديك لمصلحتك إلا المؤذن. خيار. تعرفوا المؤذن كمان. الله ما اشبك شيء ام شحاطة حمراء. بعدين من بالي شريتها هي بالله ما اعطيك اياها كسر هيك بزيادة ببلاش. وبتعرفي الخيار كمان. خب ربي إذا كان موتي لهم راحة، لك الله يطول بعمري وعمرهم ما يرتاح. انت مو بهالوقت لازم تكوني شاخة ونايمة، عندك بكرة روضة. بس لا ليك هاليومين البنات هدول هن مسيطرين سيطرة على الآخر، آخر مسيطرة حبيبتي لحمودة. ايه مضغوطة يا حقودي، أنا عندي حمودي. انتي مش معروف أصلك، أنا معروفين جدودي. إيه شيء طبيعي تنعرف يا اختي، اذا انت مشيتي بشوارع تركيا رح نشوف اسنانك من هون والله. ما حدا يجرب يوقع بينه وبينه، لانه نحن بنحكي كل شيء لبعض اخر الليل وبنقعد نضحك عليكم. اختي انا اعطيكي رخصه انه تحكي قد ما بدك، والله الله يسامحك من عالي السماء، بس استر اختك، بس تخلصوا حكي ما تضحكوا مشان الله، والله ما بسامحك. بنضحك عليكم. ضيفونا على حسابي على انستغرام، هيك عم اعمل محتوى وستوريات كتير حلوين، انا متاكد رح تعجبكم. ولا تنسوا تشتركوا بقناتي الجديدة اذا حابين، المحتوى فيها كتير جبار. رح احط لكم لقطة هلا وتشوفوها. سلام. بالعالم. وهي حرفيا فكرة فيديو اليوم اللي ما راح تشوفها بأي مكان ثاني، واللي هي انه راح نشوف مع بعض لاعبين دمرهم جود بلينغهام مع ريال مدريد بفترة قصيرة جدا. وكل اللي اطلبه منك هو استماع وتركيز بشغف لحضرة افضل لاعب كرة قدم حاليا. تسكر ايامي المرة، نعم يا بلينغهام يا عاشق الريال، انت من اتيت عاشقا يا بيلي يا بلينغهام.